سلام في نصيحة بالدارجة. كاملين متفقين ان اول انطباع كياخدوه لك بنادم هو الشكل ديالك. الا كنتي باغي تزيد من الجاذبية ديالك وتولي واحد الشخص اللي زوين، فانت في المكان الصحيح. غنكتشفوا في هذا الفيديو نصائح وارشادات غتخلي مظهرك زوين وواعر وتولي واحد الدري اللي زوين. اول حاجة غندويو عليها هي الوجه ديالك وبشرتك. الا كنتي من الاشخاص اللي كيعتقدوا ان بزاف ديال البرودويات تقلل من الرجولة، انا متفق معاك. هادشي علاش جبت لك الحل لا يخليك تبان دري زوين وبطريقة طبيعية وكاملين عندنا في الدار. اول plan ديرهم ملي تفيق، خد طاسه بحال هادي عمرها بالماء، دير فيها الثلج ودير فيها وجهك واحد دقيقة ولا جوج على حسب. تعملت بزاف ديال الدراسات ان الماء بارد عنده بزاف ديال الفوائد بحال شد البشرة وتقليل التجاعيد وبزاف ديال الفوائد. ثاني plan سنان. اول حاجة كنلاحظها في بنادم، غسل فمك كل صباح ملي تفيق، عمر ساعة دقيقة وانت ناض، كيكونوا سنانك زوينين وبوي كتبان دري زوين. ثاني plan، حاول كل سيمانه ولا 10 ايام تمشي عند الحلاق ديالك، قاد لحيتك والتردورات غتبان ديما ناضي. هنا غنكونوا في الفقرة ديال الوجه. ثاني حاجة غندوزو الجسم ديالك. شوف الا ما كنتيش كتسريني راه اي حاجة غتلبسها ما تجيش معاك. الرياضة تخلي الجسم ديالك زوين ونفس الوقت صحي، حتى الا صار عليك شي واحد تخلي ضهرك. حاول تبدا تريني، الا ما كنتيش قادر تمشي la salle راه غير في الدار تقدر تطلع فورمه زوينة. انا درت هذا الفيديو كيفاش تطلع فورمه في الدار وفاور. ثالث حاجة اللبس ديالك. بغيتك تدخل هاد programme سميتو Pinterest، مشي ال recherche غتكتب style ديالك، يطلعوا بزاف ديال التصاور، شوف الشكل اللي فحال فرومتك وبقى تلبس بحالو. هكذا تخلي تنسيق الالوان ديالك وطريقه اللبس ديالك زوين، ونفس الوقت تكون stylé. هنا نكونوا سالينا الفيديو، ما تنساش like والاشتراك، وفي النهاية كون راجل عاد تكون زوين.